شوف اليوم شنو اللي جبناه لكم. شوف اليوم شنو جبت لك. شنو؟ هاي الشاشة، خلينا نفتحها. افتح. هاي تفيد للبثوث، هاي حتى الواحد يصور بالكاميرا الخلفية، هاي حتى خاف ماكو MagSafe تلزق بيها من كيبل. شادات واحد. هاي الببل تبعد هناك، من تشتغل؟ هاي من تشتغل. هاي بيها مال مايك، حلو. هاي شنو هاي؟ هاي ريموت تتحكم بالكاميرا. حلو. هاي اذا هسه نريد نربطها، هاي تربط بلوتوث. هسه اتصلت بلوتوث، تجي هاي يسموها مشاركة مال الشاشة، محاكاة الشاشة. طلع لك هسه انعرضت. هاي هسه شنو الفائدة منها؟ تعرض لك الشاشة. هاي اذا نريد نقلب الشاشة، هاي عندنا اذا نريد الابعاد مال الشاشة، خلينا نفتح كاميرا. هاي الكاميرا هسه هاي الاستجابة مالتها سريعة، تقلبها. هاي تخليها هنا تربط MagSafe، تجي تصور. هاي بشنو تفيد؟ تفيد جماعة البث. هسه هاي باوع، فتح بث. مرحبا شباب، شلونكم؟ هاي بث بالكاميرا الأمامية. هسه اكو شغلة اريد اتأكد منها، تلزم لي هذا، اريد اتأكد من المدى مالتها. هذا المدى مالتها. هسه انا حاليا جهاز هناك تقريبا 5 مترات، تقدر تخلي الجهاز وتباوع وتشوف شنو اللي دا تصوره. يعني هسه انا مثلا اذا اريد اصور، اجي اباوع هنا واجي اصور طبيعي. العنوان مالتنا بغداد، الصليخ، شارع النادي، Music Mobile. ها خليل، هذا خليل ابو التوصيل مالتنا. اذا ما تعرفوه. هذا هو اللي يوصل لكم البضاعة. العنوان بغداد الصليخ، مجاور نادي الصليخ، Music Mobile. هذا الفرع الاول. الفرع الثاني مالتنا الربيعي، بناية الزيتونه، وموجود توصيل لكل المحافظات.